بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في حلقة اليوم إن شاء الله سوف نتناول موقع أو النجم المذنب نيبيرو، وكذلك إطلالة ومراقبة لحقلنا الكهرومغناطيسي والضغوط التي تتوالى عليه. لنبدأ بمكان نيبيرو أو النجم ذو الذنب. فهو الآن صار إلى يمين كوكب المريخ ظاهريا، وهو يتحرك نحو برج القوس، وتتصارع حركته طيلة الشهور القادمة بسبب انتهاء التقابل المداري مع الأرض ودوران الأرض حول الشمس بمدار مغاير لزاوية وروده، حيث أننا نتجه إلى اليسار وهو يتجه ظاهريا، يظهر لنا أنه يتجه يمينا. الإحداثيات بدأت الآن بالتغيير الآني، ولا يمكن حصرها في حيز معين، وقد نبهت كثيرا حول هذا الأمر. فمرور المريخ باصطفاف ظاهري معه يعطي، إذا ركزت على تلك المنطقة فستلاحظ أن هناك جرما بدأ بالتحرك نحو اليمين، ولكن بشرط المتابعة كل ليلة. وأيضا لا يمكن رصد أي تغيير لأقمار الزحل أو المشتري بشكل واضح إلا عن طريق تلسكوبات ضخمة بعيار 16 إنش فما فوق، وعندها سوف تلاحظ الانحرافات القمرية لها حسب الخريطة الفلكية المعينة. ويلاحظ معنا عبر بيانات الأطباق بشكل واضح حجم الاختزان الكبير الذي تتعرض له الأرض. فهذا الضغط الهائل المستمر منذ أسابيع ليس بسبب العواصف الشمسية التي تجتاح الأرض كما يعتقد البعض أو كما يدعي البعض، بل بسبب النبضات الدخيلة التي تعاكس تلك الرياح وتجعلها ترتد، مشكلة ميلان شديد بأقطاب الأرض الكهرومغناطيسية. لمن يسألني عن قراءة تلك البيانات أين تكون نقاط الانهيار، فالخطوط الزرقاء والحمراء أو السوداء والحمراء إنما هي مؤشر لحقلين: الأول هو لقوة الرياح الشمسية المصطدمة بالأرض، والثاني للإشعاعات والحقول الكونية التي تتعرض لها الأرض بشكل عام. لكن تلك الحقول مهملة أمام قوى الحقل المجهول الآتي من منبع يقترب نحو الأرض ويدخل معها بتشكيل اصطفافي يتوضح معنا تقطع الخطين البيانيين نتيجة الشدة الكبيرة بوحدة زمنية قصيرة. فعندما تتوافق الرؤوس البيانية من الخطين بأن تكون بجهة واحدة نحو الأسفل، فهذا يعني أن هناك انهيار. لكن من خلال البيانات الحالية فإن الرؤوس البيانية متعاكسة، إذا لا يوجد انهيار، لكنها منطقة متلاصقة. هناك مناطق متلاصقة بالكثير من نقاط الاتصال، فهذا يعني أن الإطباق شديد، ويلاحظ شكل النبضات وكمية الاختزان في صورة الأرض ودخول تلك الحقول الجزيئية المشحونة داخل الحقل الأيوني الضعيف أصلا للأرض. هذه البيانات تدل على أن الأرض هي بالفعل تتموضع تدريجيا الآن ما بين الشمس والطارق نيبيرو، وستكون بين فكي كماشة كهرومغناطيسية شديدة خلال الفترة القادمة القريبة. للعلم أيضا أن الرياح الشمسية تأتي حسب البيانات من اليمين إلى اليسار، وتصطدم بذلك القوس الأحمر أو القطع المكافئ أو الدرع المغناطيسي للأرض الذي جهة اليمين، وهو باللون الأحمر أمامكم. لكن تلك النبضات التي تأتي وتضغط من اليسار نحو اليمين معاكسة لاتجاه الرياح الشمسية، فهذا ما أعنيه بالحقل الدخيل
الضاغط الذي يضرب الأرض بقوة. ونرى أن الميلان أو ميلان ثنائي القطب لم يعد قويا إلى الأسفل، بل بدأ يعود إلى مكانه الصحيح. كما كان كذلك التشوهات في خطوط الأرض ليست بتلك القوة التي كانت عليها من قبل، ولكن هذا يعتبر تغيرا طفيفا، لأننا نلاحظ الآن في هذه الصورة ما هي إلا صورة لساعة واحدة من 24 ساعة من التعرض للطاقة الداخلة. المهم، الضغط لا يزال موجودا ومعاكس للرياح الشمسية، وهذا ما يثبت لنا تواجد منبع دخيل. نعلم الآن أننا نتواجد بينه وبين الشمس، فالشمس تأتي من اليمين تضربنا من جهة اليمين بالنسبة للصورة، وهو من الجهة المعاكسة لأننا نحن الآن في الوسط. فهذا الضغط الآتي من الخلف والمعاكس للرياح الشمسية لا زال موجودا رغم قلة أو قوة الضربات، إلا أنه لا يزال موجودا، حيث أننا نرى التشوهات في الخطوط الأرضية اليوم ليست كالبارحة. وأرجو أن تكون الصورة قد وضحت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.